انتوا لسه خارجين من المدرسة؟ الحمد لله. طبعا بتسمعوا اغاني شعبي صح؟ طبعا. تسمع اغاني شعبي؟ اه تسمع اغنية ايه؟ اللي هي بتاعت عبد الرحيم حافظ. بعرف اغني. طب غني لنا لو لعبت يا زهر. إيه لا، انا بس بعرف اغني اغنيه انا يعني بعرف انا. يلا يا ياسر سمع عمو. يعني بس قولي احبك كي تكون وسيمتي بدون حبك لم اكون وسيما. لا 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 لا. انت ليه ما قدمتش في ذا فويس كيدز؟ ده انا هقدم ان شاء الله قريب واطلع فنان. علمت لا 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 دي فين؟ لا يعني دي بقى من تأليفي. لو لعب الزهر معاك هتعمل شريط؟ ممكن. هتعمل ألبوم أغاني؟ وكليبات وايه وصيطنا وصيط نفسي والله صيط نفسي والله العظيم ويعلم ربنا. مين اللي ظلمك وقال لك إن صوتك حلو؟ الوصل كله. الناس كلها قالت لك إن صوتك حلو؟ زي الفل. لا ضحي ما شاء الله ضحي. ابنك مش محتاج نشيط اطفال، ابنك محتاج يغني على نفقة الدولة.